هل تخيلت يوماً أن أغلى ما تملك في هذه الحياة قد يصبح سبباً في ألمك؟ هل خطر ببالك أن من ربيتهم على يديك وسقيتهم من دموع عينيك قد يبيعونك بلا ثمن حين تشتد حاجتك إليهم؟ استعدوا أيها الأحبة، فاليوم على قناة حكايات صفاح سنغوص في قصة تدمي القلوب وتلينها. قصة تحكي عن أب منح كل ما يملك ثم وجد نفسه وحيداً، ولكن إرادة الله كانت أعظم. في قلب قرية قديمة حيث تتلالأ النجوم في سماء صافية كمرآة تعكس عظمة الخالق، عاش رجل يدعى سالم. كان سالم نحاتاً ماهراً، تحول قطع الخشب الصماء بين يديه إلى تحف فنية تنطق بالحياة. ولكن حياته لم تكن منحوتة بجمال منحوتاته، فلقد فجع سالم في شبابه بوفاة زوجته الحبيبة، وتركته وحيداً مع 3 زهرات يانعة: فاطمة الكبرى التي كانت تملك عيوناً ذكية ولساناً حاداً، زينب الوسطى ذات القلب الطيب الذي سرعان ما يتأثر وأن كانت تخشى المواجهة، ومريم الصغرى التي كانت كالفراشة الطائرة تحب اللهو والمرح وتطمح لحياة مليئة بالرفاهية. كرس سالم حياته لبناته، عمل ليل نهار، لم يدخر جهداً ولا مالاً في سبيل توفير كل ما يحتاجنه. كان يرى فيهن عزاءه الوحيد، يربيهن على مكارم الأخلاق ويعلمهن الصبر والكفاح. كبرت البنات وأصبحت كل واحدة منهن شابة يافعة. كانت القرية تتحدث عن جمالهن وأدبهن، وسالم يغمر السعادة قلبه وهو يرى ثمرة تعبه تنمو أمام عينيه. كان يحلم بيوم يراهن فيه في بيوتهن سعيدات مع أزواجهن، يزورن أباهم ويملأن حياته بهجة وحفيدات. مرت السنون وبدأت ملامح الشيخوخة ترتسم على وجه سالم، ظهرت التجاعيد حول عينيه وشاب شعره وأخذت قواه تخور شيئا فشيئا. لم يعد يستطيع العمل بيده بنفس المهارة والسرعة، وبدأت مداخيله تقل. في هذه الأثناء تزوجت فاطمة من تاجر ثري من المدينة المجاورة. غادرت المنزل تاركة وراءها ذكريات طفولة، ووعدت أباها بالزيارة الدائمة والاهتمام به. بعدها بسنوات قليلة تزوجت زينب من فلاح طيب القلب واستقرت في قرية مجاورة. أما مريم فقد كان طموحها أكبر من القرية، وتزوجت من شاب طموح يعمل في بلاط الملك، وانتقلت للعيش في العاصمة الصاخبة. وجد سالم نفسه وحيداً، أصبح بيته الواسع يصدح بالوحدة بدل من ضحكات بناته. كانت كلماته تائهة في فراغ الغرف. حاول سالم ألا يشعر بالأسى، كان يقول لنفسه: هذه هي سنة الحياة، لكل طائر عشه الخاص. ولكن الأيام أثبتت أن الواقع كان أقسى مما تخيل. في البداية كانت الزيارات متقطعة، ثم أصبحت نادرة حتى انقطعت تماماً. كان سالم ينتظر على عتبة بابه كل يوم، يراقب الطريق لعله يلمح طيف إحداهن، لكن الأيام مرت والليالي تعاقبت دون جدوى. عندما اشتد عليه المرض في إحدى المرات، أرسل رسالة إلى فاطمة، لكن الرد جاء بارداً: أبي، أنا مشغولة بأمور تجارية مع زوجي، ليس لدي وقت للعودة الآن، اعتمد على نفسك قليلاً. ثم أرسل إلى زينب التي اعتذرت بحجج واهية عن انشغالها بأولادها وأمور منزلها. أما مريم فقد كان ردها الأكثر إيلاماً: أبي، الحياة في العاصمة مختلفة، ليس لدي رفاهية السفر إلى القرية، أتمنى لك الشفاء العاجل. كادت هذه الكلمات أن تكسر قلب سالم. لم يصدق أن بناته اللواتي ضحى بكل شيء من أجلهن قد تخلى عنه بهذه السهولة. أصبح سالم يعيش على ما تبقى له من مدخرات قليلة، وحياته أصبحت رتيبة ومؤلمة. كان يستيقظ كل صباح ويقوم بأعمال بسيطة حول المنزل، ثم يجلس صامتاً يتأمل صور بناته الصغيرات، دموعه تسبق كلماته. ذات يوم، بينما كان سالم جالساً في فناء منزله يحدق في الأشجار التي زرعها بيديه، سمع طرقاً خفيفاً على الباب. ظن أنه أحد جيرانه، لكن عندما فتح الباب وجد أمامه شاباً غريباً يرتدي ثياباً بسيطة وعلى وجهه ابتسامة هادئة.
السلام عليكم يا عم سالم، قال الشاب بصوت رقيق. اسمي يوسف، وقد سمعت عن مهارتك في النحت. هل يمكنني أن أطلب منك تعليم هذه الحرفة؟ أنا شاب غريب عن هذه القرية، أبحث عن عمل، وقد دلني أهل القرية على كرمك وحكمتك. نظر سالم إلى يوسف بشك، لم يعتاد على مثل هذه الزيارات، لكن شيئاً في عيني يوسف، نظرة بريئة ومليئة بالشغف، جعلت سالم يشعر ببعض الألفة. يا بني، أنا شيخ كبير، وقواي لم تعد تسعفني كما في السابق، لم أعد أعمل بانتظام. أجاب سالم بصوت متعب. لا بأس يا عم سالم، قال يوسف بحماس، أنا مستعد لخدمتك في كل شيء، وتنظيف المنزل وجلب الماء والحطب، مقابل أن تعلمني هذه الحرفة. أنا أعدك بأن أكون تلميذاً مجتهداً ومطيعاً. تردد سالم قليلاً، كان يشعر بوحدة قاتلة، ووجود شاب معه قد يخفف عنه بعض آلامه. وافق سالم على مضض، لم يكن يعلم أن هذه الموافقة ستكون نقطة تحول في حياته. بدأ يوسف في العيش مع سالم. كان شاباً وفياً ومجتهداً. كان يستيقظ قبل سالم، ينظف المنزل، يحضر له الفطور، يساعده في أعمال البستان، ثم يجلس بجواره ليتعلم فن النحت. كان يوسف سريع التعلم، شغوفاً بكل تفاصيل الحرفة، يستمع إلى نصائح سالم باهتمام ويطبقها بحرفية. مع مرور الأيام، أصبح يوسف يتقن النحت بشكل يفوق التوقعات، بل وأصبح يبتكر تصاميم جديدة لم تخطر ببال سالم نفسه. كان يوسف بمثابة الابن الذي لم ينجبه سالم. كان يهتم به، يسأله عن صحته، يحضر له الأدوية عندما يمرض، ويشاركه الطعام والحديث. عاد الدفء إلى بيت سالم، وعادت الابتسامة إلى وجهه. كان يوسف يذهب إلى السوق لبيع المنحوتات، وكانت تلقى رواجاً كبيراً، مما زاد من دخل سالم ويوسف. في إحدى الليالي، بينما كان سالم ويوسف يتناولان عشاءهما، قال يوسف لسالم: يا عم سالم، أنت بمثابة أبي، وأنا مدين لك بكل ما تعلمته. لقد حان الوقت لأرد لك بعضاً من جميلك. لماذا لا نذهب إلى السوق الكبير في المدينة ونعرض منحوتاتك هناك؟ أعتقد أنها ستلقى إعجاباً كبيراً، وسنحقق أرباحاً طائلة. تردد سالم في البداية، لكن إصرار يوسف وحماسه جعلاه يوافق. سافر سالم ويوسف إلى المدينة، وهناك عندما عرض منحوتات سالم ويوسف، كانت الدهشة تملأ وجوه الناس. كانت تحفاً فنية لا تقدر بثمن. انتشر صيت سالم ويوسف في المدينة كلها، وأصبحا معروفين ببراعتهما في النحت. في هذه الأثناء، كانت بنات سالم يعيشن حياة مختلفة. فاطمة، التي كانت غارقة في ثراء زوجها، بدأت تشعر بفراغ داخلي رغم كل أموالها، فقد كان زوجها مشغولاً دائماً بأعماله، ولم تجد السعادة الحقيقية. زينب، التي كانت مشغولة ببيتها وأولادها، بدأت تواجه صعوبات مادية، وكان زوجها لا يملك إلا القليل لمساعدتها. أما مريم، التي كانت تعيش حياة رفاهية في العاصمة، فقد اكتشفت أن زوجها كان يخونها، وانتهى بها المطاف إلى الطلاق، وفقدت كل ثروتها. كانت الأقدار تخبئ مفاجأة أخرى. في أحد الأيام، بينما كان سالم ويوسف يعرضان منحوتاتهما في المدينة، مر بهما 3 نساء. كانت إحداهن ترتدي ثياباً فاخرة، ولكن وجهها شاحب، والأخرى يبدو عليها الإرهاق والتعب، والثالثة كانت تبدو عليها آثار الحزن والأسى. توقفت النساء أمام المنحوتات وأخذن يتأملنها بإعجاب. فجأة ألقت فاطمة نظرة على سالم، لم تصدق عينيها. أبي، صرخت بصوت خافت. التفتت إليها زينب ومريم، وهما لا تصدقان ما تراه أعينهما. كان أبوهن واقفاً، يبدو عليه الصحة والعافية، وبجانبه شاب وسيم ينظر إليه بعينين تملأهما المودة والاحترام. اقتربت البنات من أبيهن.
الدموع في عيونهن. كيف حالك يا أبي؟ لماذا لم تخبرنا أنك بخير؟ قالت فاطمة وهي تشعر بالخزي. نظر سالم إلى بناته بصمت، لم تكن في عينيه فرحة اللقاء، بل كان هناك مزيج من الحزن والأسى. يا بناتي، قال سالم، لقد علمتني حياة درسا قاسيا. لم تكن الثروة أو الانشغال سببا وجيها للتخلي عن والدكما، لكن الله عادل وقد عوضني خيرا. منذ ذلك اليوم تعلمت بنات سالم درساً لن ينسينه أبداً. حاولن بعدها العودة للاهتمام بوالدهن، لكن سالم لم يعد بحاجة إليهن بنفس القدر. لقد وجد العوض في يوسف الذي كان له بمثابة الابن البار الذي لم يحظى به. أصبح سالم ويوسف شريكين في العمل والحياة، يعيشان في سعادة وهناء. وهذه يا أحبتي كانت حكاية سالم، الأب الذي مر بظروف صعبة، لكن إيمانها بالله وصبرها جعل القدر يبتسم له في النهاية. تذكروا دائماً أن الخير يكمن في العوض الذي يرسله الله لنا من حيث لا نحتسب، وأن بر الوالدين ليس مجرد وصية، بل هو مفتاح السعادة والبركة في الحياة. فكم من والد أعطى كل ما يملك ثم وجد نفسه وحيداً، ولكن يد العوض الإلهي لا تخطئ طريقها. تذكروا دائماً يا أحبائي على قناة حكايات صفاء، الأبناء هم زينة الحياة، لكن برهم هو كنز لا يفنى. فلا تبيعوا كنوزكم بثمن بخس، فالدنيا فانية وما يبقى هو الأثر الطيب والعمل الصالح. أتمنى أن تكون هذه القصة قد لامست قلوبكم وأثرت فيكم، فالحياة مليئة بالدروس والعبر، ومن يدري ربما تكون قصة اليوم هي حكمة الغد.